ولما صار ود الناس خبا جزيت على ابتسام بابتسام. أقمت بأرض مصر فلا ورائي تخب بي الركاب ولا أمامي. وملني الفراش وكان جنبي يمل لقاءه في كل عام. وزائرتي كأن بها حياء فليست تزور إلا في الظلام. بذلت لها المطارف والحشايا فعافتها وباتت في عظامي. يضيق الجلد عن نفسي وعنها فتوسعه بأنواع سقامي. كأن الصبح يطردها فتجري مدامعها بأربعة سجام. أراقب وقتها من غير شوق مراقبة المشوق المستهام. ويصدق وعدها والصدق شر إذا ألقاك في الكرب العظام. أبنت الدهر عندي كل بنت فكيف أتيت أنت من الزحام؟ جرحت مجرحا لم يبق فيه مكان للسيوف ولا السهام. يقول لي الطبيب أكلت شيئا؟ وداؤك في شرابك والطعام. وما في طبه أني جواد أضر بجسمه طول الجمام. فإن أمرض فما مرض اصطباري، وإن أحمم فما حم اعتزامي، وإن أسلم فما أبقى. ولكن سلمت من الحمام إلى الحمام.